بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين। तमाम अहबाब तवज्जो से सुने, जो माएँ बेटियाँ बहनें घरों में भी सुन रही हैं वो भी तवज्जो के साथ समात करें कि अब वो दुआ पढ़ा जा रहा है जिसकी बड़ी बरकतें यौम आशुरा के दिन आए। तवज्जो के साथ इसको समात फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या क़ाबिल तौबत आदम यौम आशुरा या फ़ारिज कर्ब ज़िन्नून यौम आशुरा या जामिअ शम्ल यक़ूम यौम आशुरा या सामिअ दावत मूसा व हारून यौम आशुरा या मुग़ीस इब्राहीम मिनन नार यौम आशुरा या राफ़िअ इदरीस इला السماء يوم عاشوراء يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجتنا في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة حياة طيبة حياة طيبة وتوفنا على الإيمان وتوفنا على الإيمان وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا فرج عنا فرج عنا ما نحن فيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعالم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا
وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين سر ملك جد الحسن والحسين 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 جد بحق نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النغائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنا جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين والحمد